الدرس بتاع الميتالز زي ما اتفقنا يا شباب، الميتالز والرياكتيفيتي سيريز من التوبكس المهمه جدا والقويه جدا، وقلت نسبه درجتها في الامتحان كبيره قوي. طيب ايه اللي المفروض اكون عارفه بالنسبه لدرس الميتالز؟ هنتكلم في الحاجات المين بوينتس الرئيسيه اللي لازم اكون عارفها. في الاول كان عندنا اكسبشنز بالنسبه للبريدك تيبل، وكنا قلنا ان الحاجات اللي لازم نكون عارفينها بالنسبه للميتالز ان في اكسبشن في البريدك تيبل. ايه هي؟ قلنا ان في عندنا ليكويد ميتال، وقلت في عندي ليكويد نون ميتال، وفي عندي non metal conduct electricity، وكنا قلنا من ضمن الحاجات اللي عندنا group of metals with low melting point, low boiling point, low density and soft. low melting point, boiling point, density and soft. في الاكسبشنز بتوع دول قلنا الليكويد ميتال ده كان عندي mercury، والليكويد نون ميتال برومين، non metal conduct electricity graphite. Group of metals with low melting, low boiling, low density and soft group 1. طيب قلت برضو من ضمن الحاجات اللي لازم اكون عارفها بالنسبه للميتالز ان عندي فيزيكال وكيميكال بروبرتيز للميتالز، لازم ابقى مفرق ما بين الحاجات اللي عندي كفيزيكال ولا كيميكال. فقلت ايه هي الفيزيكال بروبرتيز وايه هي الكيميكال بروبرتيز اللي عندي. فبنلاحظ ان في عندنا physical properties of metals. الفيزيكال اللي هي الحاجات، وطبعا انا بتكلم عن الميتالز بصفه عامه دلوقتي، مش بخصص لجروب 1 ولا بتكلم على ترانزيشن. فالميتالز بصفه عامه ايه الحاجات اللي عندي ليها؟ طبعا المفروض ان جود كوندكتور فيد اند الكتريستي. الحاجه الثانيه مالبل ودكتايل وشايني. عندها هاي ميلتنج وهاي بويلنج وهاي دنسيتي هارد. المفروض كل الميتالز بتمتاز بالبروبرتيز دي، ما عدا طبعا عندي بالنسبه للجروب 1. فالمفروض ان عندها هاي ميلتنج وهاي بويلنج وهاي دنسيتي اند هارد. دي كلها المفروض فيما يخص الميتالز بصفه عامه، يعني جروب 1 دي يعتبر اكسبشن. يبقى بالنسبه للحاجات الفيزيكال عندي good conductive heat, good conductive electricity, malleable, ductile, shiny, high melting, high boiling, high density, hard. دي كلها حاجات تخص الفيزيكال بروبرتيز. طيب في الحاجات اللي تخص عندي الكيميكال، في الكيميكال بروبرتيز اولا البروبرتيز بتاعت الميتالز في الكيميكال، بقول هنا chemical properties of metals. ولازم اكون مفرق ما بين فيزيكال وكيميكال. الكيميكال زي ايه؟ اولا المفروض ان الميتالز دي عندها في الاوتر 1 او 2 او 3 الكترونز في الاوتر شيل، فهتعمل لوز الكترونز وتتحول تو بوزيتيف ايون. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان الميتالز اللي عندي لما تيجي اشوف الرياكشنز بتاعتها الاحظ ان هي رياكتس مع الاكسجين to form metal oxide which is basic oxide. حاجه ثانيه رياكتس with water to form، ممكن تكون metal oxide or metal hydroxide. منها اللي يكون metal oxide، منها اللي يكون metal hydroxide according to the reactivity plus hydrogen. طيب برضه من ضمن الرياكشنز بتاعتها ان هي لو عملت رياكت مع نون ميتالز، نون ميتالز مثلا زي الهالوجينز او اي نون ميتالز، بتكون اي كومباوندز. يبقى دي البروبرتيز الكيميكال بروبرتيز بتاعت الميتالز. طيب لما نيجي نتكلم بقى بالرياكتيفيتي سيريز عشان نحكي بالديتيلز عن الرياكتيفيتي سيريز، المفروض اني بقول كلمه reactivity series بعد فيها arrangement of metals according to their reactivity. فبلاحظ ان عندي الالمنتس الموجوده بوتاسيوم، صوديوم، كالسيوم، مغنيسيوم، الومنيوم. بعد كده عندنا كربون، زنك، ايرون، تن، ليد. بعد كده في عندي الهيدروجين، the copper
silver and gold. دي reactivity series. في reactivity series المفروض in arrangement of metals according to their reactivity. هنا بيكون عندي فوق الموست اكتف وتحت بيكون الليست اكتف. والمفروض ان انا همر بمرحلتين، ان في عندي حاجات هقيسها بالكربون وحاجات هنقيسها بالهيدروجين. بالنسبه اول حاجه بالنسبه للاكستراكشن، فبلاحظ ان الموست اكتف ميتال بعمل لهم الكتروسيس في الاكستراكشن. يعني لما اجي اشوف عندي في الاكستراكشن بلاحظ ان عندي الاكستراكشن ده هيختلف على حسب الرياكتيفيتي بتاعته. ازاي؟ فبنقول مثلا هنا بالنسبه للاكستراكشن اوف metals from their ores هنلاحظ ان اللي فوق الاكتف دول، اللي فوق السي كربون دول موست اكتف، الاكستراكشن بتاعهم بيكون باي الكتروسيس. طيب واللي تحت السي هنا دول reduced by carbon. يبقى اول حاجه في الاكستراكشن اللي كل اللي فوق الكربون يعتبر باي الكتروسيس لانه موست اكتف. ده زي مثلا لما اجي افصل عندي الومنيوم اوكسايد، صوديوم هيدروكسايد، اي حاجه زي كده بتكلم عليها صوديوم كلورايد، بفصل الكلام ده بالالكتروسيس. لكن الحاجات اللي عندي تحت السي بتكون ريديوس باي كربون. فهنا مثلا لما بقول الومنيوم اوكسايد فور اكزامبل، فبلاحظ الومنيوم اوكسايد اقدر احسبها بالالكتروسيس هي 2 و 3. وكنا بنقول مثلا حسب ما استخدم الحاجه اللي عندي لما تكون مولتن وانود وكاثود ويحصل الحاجه اللي عندي اكسجين وريدكشن الريدكس بتاعي. لكن مثلا عندي لو زنك اوكسايد فور اكزامبل، لما افعله مع كربون يبقى زنك بلس كربون مونوكسيد، يبقى قادر الكربون يعمل ديسبيسمنت مكانه. دي في اول حاجه. ثاني حاجه الرياكشن مع الاكسجين. مع الاكسجين كل الموجودين دول بيعملوا رياكتوز اكسجين. دول مع الاكسجين كلهم بيطلعوا ميتال اوكسايد which is basic oxide. طيب في عندي رياكشن تاني مع الووتر. في الرياكشن مع الووتر بوتاسيوم صوديوم كالسيوم دول بيتفاعلوا مع الكولد ووتر reduce metal hydroxide plus hydrogen. لكن من اول المغنيسيوم لحد اللد دول بيتفاعلوا مع الستيم to produce metal oxide plus hydrogen. طب اللي تحت خالص هنا مع الووتر or steam no reaction. طيب في رياكشن كمان مع الاسيدز. مع الاسيدز اللي عندي بلاحظ ان من اول الكي لحد البي بي دول بيتفاعلوا مع الاسيدز to produce salt plus hydrogen. اللي هنا الموجودين تحت الاتش لما اجي افعلهم مع الاسيدز نو رياكشن. يبقى انا كده بوصل لايه؟ ان في الاكستراكشن بلاحظ ان عندي كل اللي بيفور السي باي الكتروسيس ده في الاكستراكشن. بعد كده بالنسبه للرياكشنز الموجوده اللي تحت السي دول ريديوس باي كربون. الرياكشنز اللي عندي مع الاكسجين كلهم رياكتوز اكسجين تو ريديوس ميثال اوكسايد وده بيزك اوكسايد. لكن رياكت مع الووتر بلاحظ ان بوتاسيوم صوديوم كالسيوم بس بيتفاعلوا مع كولد ووتر بيطلعوا ميتال هيدروكسايد بلس هيدروجين. في حاله الام جي لحد البي بي طلعوا ميتال اوكسايد وهيدروجين. وفي اكسبشن للمغنيسيوم في حاله لو كان باودر بيقدر يتفاعل بنفس الطريقه اللي فوق ويطلع ميتال هيدروكسيد وهيدروجين. بعد كده اللي تحت الاتش دول لما بيتفاعلوا مع اسيد ولا بيتفاعلوا مع ووتر. طب بالنسبه للاسيدز من الكي لحد البي بي بيقدروا يتفاعلوا مع الاسيدز. يعني كده كاختصار لو خدت موديل من كل واحد الاحظ مثلا عندي هنا رياكشنز بالنسبه للكي. ممكن مثلا نتكلم على الكي وعلى الزد ان وعلى السي يو. فلما اشوف مثلا الكي والزد ان
والسي يو. اجي اعمل كومباريزن بين الثلاثه كده على اساس ان في واحد فيهم موست اكتف وواحد ليس رياكتيف وواحد نون رياكتيف. يعني كده انا بقارن ان ده هنا الحاجات الموست اكتف وهنا less reactive وهنا unreactive. طب حاول اقارن بينهم من حيث ايه؟ الاكستراكشن، الرياكشن مع الاكسجين، الرياكشن مع الووتر، الرياكشن مع الاسيدز، واعمل كومباريزن بين الثلاثه. فلاحظ عندي الاحظ عندي هنا ان في الاكستراكشن الكي اعلى من السي، يبقى هنا باي الكتروسس. الزد ان والسي يو الاثنين بعد السي، يبقى هنا reduced by carbon. الرياكشن مع الاكسجين الثلاثه هيطلعوا عندي ميتال اوكسايد. الرياكشن مع الووتر هنا ميتال هيدروكسيد بلس هيدروجين، لكن هنا ميتال اوكسايد بلس هيدروجين، هنا نو رياكشن. واقدر نعمل النو رياكشن هنا على الاثنين دول. طيب بعد كده الرياكشن مع الاسيدز. مع الاسيدز بلاحظ هنا ان الاثنين سواء ده او ده يقدروا يتفاعلوا مع الاسيدز ويطلعوا صوت بلس هيدروجين، لكن هنا نو رياكشن. طب لما اجي اكتب كيميكال ايكويشنز للحاجات دي، الاحظ مثلا لو جيت للبوتاسيوم خلاص كلهم مع الاكسجين بيطلعوا ميتال اوكسايد، ما فيهاش مشكله. مع الووتر بقى هنا يطلع ميتال هيدروكسيد، يعني هنا يدي كي او اتش بلس اتش 2، لكن هنا كان يدي الزد ان او. يعني لو بقول كمودلز مثلا هنا كبوتاسيوم بلس ووتر هيطلع بوتاسيوم هيدروكسيد بلس هيدروجين، لكن لو بقول زد ان بلس ووتر زد ان او بلس اتش 2. ده هنا ميتال هيدروكسيد لكن هنا ميتال اوكسيد. ده الفرق بين الاثنين. طيب بالنسبه عندي للحاجه الثانيه في الافكتيف هيت على الرياكتيفيتي سيريز. الافكتيف هيت بقى توصل لايه؟ للثيرمال ستابيليتي. الافكتيف هيت هتوصل معانا ان لازم نبقى عارفين برضه بالرياكتيفيتي سيريز هيأثر ازاي. فجينا نشوف الافكتيف هيت. هنلاحظ عندي هنا او الثيرمال ستابيليتي اهو. اقدر اقول هنا كده effective heat او البراكس كده thermal stability. بلاحظ عندي بقى هنا ايه؟ ان احنا هنقسم عندنا الحاجات الموجوده في الرياكتيفيتي سيريز بوتاسيوم وصوديوم هياخدوا حاجه وكل الباقيين هياخدوا شكل. طب انا هشوف الافكتيف هيت من حيث ايه؟ قال لي من حيث الهيدروكسيد والكربونات والنيتريت. يعني هقارن من حيث الهيدروكسيد، كربونات، نيتريت. فلما جينا نقارن ما بينهم قسمنا لشكلين، بوتاسيوم وصوديوم هتكلم عنهم بطريقه وكل الباقيين بطريقه. يعني هنا البوينت اوف كومباريزن اللي انا هقارن من خلالها في الاول بقول بوتاسيوم وصوديوم، دي البوينت اوف كومباريزن اللي عندي هنا. هنا من اول السي اي لحد الاخر. طيب تقسيمهم بقى ازاي؟
او الرياكشنز اللي هتتم عندي ازاي؟ قال لي بالنسبه عندي للبوتاسيوم والصوديوم لما تاثر عليها الافكتيف هيت، يعني ميتال هيدروكسيد بوتاسيوم او صوديوم في الافكتيف هيت هيأثر عليه قد ايه؟ فقال لي المفروض هنا بلاحظ ان البوتاسيوم والصوديوم نو رياكشن. طيب ومع الكربونيت برضه بلاحظ ان نو رياكشن. والاقي النيتريت decomposed partially لميتال نيترايت واكسجين. طب ازاي؟ زي مثلا انا بقول عندي كده بوتاسيوم هيدروكسيد KOH باي هيت، بلاحظ هنا نو رياكشن. طيب K2CO3 باي هيت نو رياكشن. طب ميتال نيتريت بلاحظ مثلا عندي هنا KNO3 by heat gives KNO2 plus O2. يبقى كده decompose partially، يبقى في الهيدروكسيد والكربونيت في البوتاسيوم والصوديوم no reaction. وin case of nitrate form metal nitride plus oxygen. طيب من اول السي لحد الاخر ايه اللي بيحصل عندي؟ بلاحظ اللي موجود معايا هنا الثلاثه produce metal oxide. الثلاثه metal oxide بقى هنا plus water، هنا بلس كربون دايوكسيد، هنا بلس نيتروجين دايوكسيد واكسجين. طيب خلينا نشوف ازاي. زي مثلا انا بقول هنا CaOH by 2 gives CaO plus H2O. طب بقول CaCO3 by heat gives CaO plus CO2. طيب CaNO3 by 2 gives CaO plus NO2 plus O2. يبقى دي الحاجات اللي عندي الافكتيف هيت او thermal stability. هيدروكسيد كربونات نيتريت ان كيس اوف بوتاسيوم او صوديوم، بلاحظ عندي البوتاسيوم والصوديوم هنا ان اللي بيحصل هنا نو رياكشن، نو رياكشن، هنا ميتال نيترايت بلس اوكسجين. طيب دي اول حاجه، يبقى هنا كان بيدي عندي نو رياكشن، هنا نو رياكشن، هنا ميتال نيترايت واوكسجين يعني كومبوز بارشلي. طب في حاله السي اي لحد الاخر كلهم هيطلعوا ميتال اوكسايد، ميتال اوكسايد ومعاه ووتر، ميتال اوكسايد كربون دايوكسيد، ميتال اوكسايد نيتروجين دايوكسيد واكسجين. ده من اول السي اي لحد الاخر. طيب دي في الافكتيف هيت ودي ثيرمال ستابيليتي، لازم ابقى عارف برضو الرياكشن ساعتها. طب تعالوا بعد كده بقى نشوف الاكستراكشن اوف ميتالز اللي بتكون موجوده عندي. فعندنا في اكستراكشن اوف ايرون وميكينج ستيل واكستراكشن اوف زنك، وخدنا احنا قبل كده الاكستراكشن بتاع الالومنيوم. فلما نيجي نشوف كموديل extraction of metals from their ores، الأورز اللي عندي اللي احنا خدناها، مين الأورز الموجودة؟ اللي هو الألمنيوم أوكسايد اللي هو يعتبر عندي بوكسايد والزنك أوكسايد، أو سوري الزنك سلفايد اللي هو الزنك بلاند، وعندنا الايرون سلوكسايد اللي هو الهيماتايد. دول الثلاثة اللي عندي. فالاكستراكشن اوف ميتالز اللي احنا بنتكلم عليها، في عندي اكستراكشن للايرون، بعمل اكستراكشن ايرون سلوكسايد، ومن بعده نقدر نجيب ميكينج ستيل، وفي عندي extraction of zinc from zinc blend أو zinc sulfide، في عندي extraction للألمنيوم أوكسايد. كأسمائهم كل واحدة iron oxide اللي هو الهيماتايد، الزنك بلند أو اللي هو الزنك سلفايد، يعني أقدر أقول عليها زنك بلند أو زنك سلفايد ده أو ده، وعندي ألمنيوم أوكسايد اللي هو البوكسايد.
دي اتكلمنا عليها في الالكتروسيس ان ديتيلز، وقلت الالومنيوم اوكسايد ده عمليه dissolving in molten كيرولايت عشان يعمل decrease in melting point of the mixture، وقلنا عليها ترتيبه ازاي. اللي لسه عايزين نتكلم عليهم الايرون ستوكسايد والزنك بلند، وازاي ان احنا نقدر نعمل اكستراكشن اوف ايرون دي كمان منها ميكنج ستيل. هنقول كل واحده ان ديتيلز. فهنا بس بالنسبه للالومنيوم اوكسايد كنا قايلين ان هي Al2O3 وده كان مولتن، وكنا بنعمل له ادنج للكيرولايت عشان اعمل decrease in melting point of mixture. وهنا كان البوزيتيف بيروح للنيجاتيف والبوزيتيف بيروح للنيجاتيف. فهنا ده الانود بيحصل عنده اوكسيديشن، كان هنا الكاثود بيحصل عنده ريدكشن. كان بيتكون عندي هنا اكسجين جاز والومنيوم. بالنسبه للايكويشنز اللي كانت موجوده عندي بالنسبه لده، كان المفروض ان الاكسجين كان بيحصل له ريدكشن سوري اوكسيديشن، والامين بيحصل له ريدكشن. فكان عندي هنا 2O نيجاتيف 2 minus 4 electrons gives O2. بعد كده الكربون رياكتورز اوكسجين كان gives كربون دايوكسيد. الومنيوم بيحصل له ريدكشن وجابس الومنيوم. ودول احنا قلناهم ان ديتيلز في الالكتروسيس، بس انا بقولها بمناسبه ان احنا عندنا اكستراكشن دلوقتي ودي من ضمن الاكستراكشن، لكن احنا اتكلمنا عنها ان ديتيلز في الالكتروسيس. طبعا ده هنا كان عند الانود وبيحصل عنده اوكسيديشن. هنا ده كان بيكون عند الكاثود وبيحصل عنده ريدكشن. طب اللي انا عاوز اتكلم بقى عنهم ان ديتيلز دلوقتي اللي هم مين؟ اللي هو الهيماتايت ايرون ثريوكسايد والزنك بلانت. لما نيجي نشوف ان ديتيلز كل واحد منهم، اول حاجه اقول extraction of iron. لما اجي اشوف الاكستراكشن بتاعه هيكون من الايرون ثريوكسايد اللي هو الهيماتايت. اللي بيتم عندي كالاتي، هنا ده موجود عندي البلاست فيرنس، فالمفروض ان انا بضيف من فوق من هنا ثلاث حاجات: ايرون ثريوكسايد اللي هو الهيماتايت، واضيف كوك اللي هو الكربون، واللايم ستون اللي هو الكالسيوم كربونات. دول الثلاثه اللي هعمل الرياكشن عليهم، ولازم ابقى فاهم كل واحده من دول ايه الستبس بتاعتها وفايده كل واحده. ففي الاول خالص الكربون رياكتورز اوكسجين تو فورم كربون دايوكسيد، دي اول ستيب. يبقى دي الاكزيثيرميك ايكويشن. The source of energy. طب تاني حاجة، الكربون دايوكسيد reacts with carbon to form carbon monoxide. دي step number 2. Carbon monoxide reacts with iron dioxide to form iron in carbon dioxide. تاني بقى كده، يبقى أنا كده عرفت إن فايدة الكربون حاجتين: source of energy، والحاجة التانية إن produce carbon monoxide. دول الحاجتين اللي هيعملهم. طيب لما عمل هنا produce carbon monoxide، carbon monoxide عمل ايه؟ reduction iron dioxide into iron. والتو equations دول redox. طيب كمان الايكويشن دي بالتحديد دي reduction of iron dioxide into iron. طب انت كده جبت الايرون، المفروض بس هعمل هنا بالانس واحط هنا 2 هنا 3 هنا 3. طيب انت جبت الايرون خلاص، قال لا لسه عندي في impurities. فدي فايده اللايم ستون. اللايم ستون CaCO3 اول ما اعمل له هيتنج يبقى لاين، ولازم ابقى عارف ان CaO كاسماء ليهم ابقى حافظ الاسماء دي. CaO اللي هو كالسيوم اوكسيد اسمه لايم، CaOH باي 2 اللي هو كالسيوم هيدروكسيد اسمه سليك لايم او لايم ووتر. والCaCO3 اللي هو الكالسيوم كربونيت لازم ابقى احفظ اسمه لايم ستون. دي الاسماء اللي بسال بيها. والايرون ثريوكسايد اللي هو الهيماتايت. وهنا كوك، دي الاسماء اللي بيتكلم بيها. وده كان هنا اللي عندي اللايم ستون.
طيب فهنا لما اعمل هيتنج للكالسيوم كربونيت جابس كالسيوم اوكسايد بلس كربون دايوكسيد، ودي بقدر اقول عليها ثيرمال ديكومبوزيشن، اللي يجي يسالك على الاسماء كل ايكويشن يقول لك رايت ثيرمال ديكومبوزيشن، رايت ريدكس، رايت اكزوثيرميك ايكويشن، هنا دي ثيرمال ديكومبوزيشن. بعد كده كالسيوم اوكسايد اللي هو يعتبر عندي بيزك ميتال اوكسايد reacts with silicon oxide اللي هو الاسيدك to form calcium silicate CaSO3، ده كالسيوم سيليكيت اللي هو السلاك. دي تعتبر neutralization equation. ليه؟ لأن عندي acidic react with basic. يبقى أنا لما يجي عندي في الامتحان دي بتيجي في 6 ماركس بكتبهم وأوصفهم، اللي هو يعتبر الكربون react with oxygen to form a carbon dioxide في exothermic equation، carbon dioxide react with carbon to form a carbon monoxide، وفي الوقت ده يعتبر عندي الكربون reduced carbon dioxide to carbon monoxide. carbon monoxide يعمل reduction of iron oxide into iron. Limestone is heated to form lime and carbon dioxide. Lime as a basic oxide reacts with acidic oxide to form calcium silicate slag. Slag is removed يبقى كده عندي molten iron is produced. طيب يبقى الفكره كلها فايده كل واحد من دول ايه؟ بالنسبه للايرون ستروكسايد اللي هو الهيماتايت فايدته ايه؟ يعتبر عندي سورس للايرون. الكوك ده كان سورس اوف انرجي، والحاجه الثانيه بريديوس كربون مونوكسيد which reduced iron ستروكسايد into iron. الحاجه الثالثه اللايم ستون كان فايدتها ان بتطلع عندي لايم، وده basic oxide reacts with acidic oxide to form slag to remove impurities. طيب بعد كده الستيب اللي بعدها على طول باخد المولتن ايرون اللي انا طلعته عندي هنا واعمل منه ستيل. الفرق بين الايرون والستيل ان الكربون لما اعمله ادنج على الايرون يطلع ستيل. فبنقول هنا second step making steel، دي بنعملها ازاي؟ making steel. في الميكنج ستيل بيكون عندي هنا باخد المولتن ايرون الموجود اللي عندي وامرر عليه اوكسجين. يعني انا بضيف هنا تحت هنا molten iron بمرر عليه اوكسجين، فباجي اوصف اقول ايه؟ bypassing oxygen current. اول ما مرر اوكسجين current ايه اللي يحصل؟ impurities oxidized. فعندي الكربون هياخد الاكسجين يبقى كربون دايوكسيد، وبعد كده السلفر هياخد الاكسجين يبقى سلفر دايوكسيد. السيليكون reacts with oxygen to form silicon dioxide. اجمع بقى التاني الجزء بتاع الاخر واحده خالص اللي انا قلتها دلوقتي اللي فاتت، السيليكون اوكسايد react with calcium oxide to form calcium silicate اللي هو slag. بعد كده slag is removed and carbon is added. يبقى هنا انا هشيل السلاج، السلاج is removed and the carbon is added and the carbon is added. لان عندي الستيل ايرون وكربون، ودي تعتبر الالوي الوحيده اللي فيها نون ميتال. يعني دي تعتبر هنا alloy that contains non-metals. لان انا اصل بالنسبه لي ان انا موجود عندي المفروض ان لازم يكون alloys mixture of metals، لكن الستيل الالوي الوحيده اللي فيها non-metal. طيب تعالوا الاول قبل ما نكمل نصور السلايدز اللي معانا. صوروا السلايدز اللي هصورها ديت وتلعبوا. دي كانت دكتور في سؤال. دي بعد كده عندي نمبر 2، دي نمبر 3، دي هنا نمبر 4، نمبر 5، نمبر 6، دي نمبر 7،
دي نمبر 8. دي نمبر 9. بعد كده بقى عندي مين؟ دكتور بس ممكن حضرتك تعيد نمبر 9 تاني عشان نمبر 9 اللي هي السلايد دي. السلايد نفسها؟ يس بليز. ما السلايد قدامك اهي نمبر 9 دي. لا الشرح. اوكي. في الميكنج ستيل كنت بقول by passing oxygen current impurities oxidized. يعني انا كان عندي هنا molten iron ومر عليه اكسجين، فالمفروض كان عندي هنا كربون وسلفر وسيليكون مع المولتن ايرون impurities. اول ما يعمل هنا passing oxygen current بقول by passing oxygen current impurities oxidized. Carbon it changed to carbon dioxide, sulfur it changed to sulfur dioxide, and silicon it changed to silicon dioxide. Carbon dioxide is a gas, sulfur dioxide is a gas, silicon dioxide is solid. So carbon dioxide evolves, sulfur dioxide evolves, silicon dioxide ده solid basic oxide. ده هنا الاسيديك اوكسايد react with basic oxide اللي هو الكالسيوم اوكسايد to form calcium silicate slag. Slag is removed and the carbon is added. كده يبقى انا كونت خلاص بقى الايرون بيور. اعمل بعد كده ادنج للكربون ايرون وكربون اللي هو الستيل، ودي تعتبر الالويه الوحيده اللي ذات كونتين نون ميتال، لان احنا بنقول الويه ميكشر اوف ميتالز ودي الالويه اللي فيها نون ميتال. طبعا طب يا دكتور اشمعنى الايرون مش هيبقى اوكسيدايزد كمان؟ اشمعنى ايه؟ الايرون مش هيبقى اوكسيدايزد. اشمعنى الايرون ما يحصلوش اوكسيديشن؟ لان المفروض ان عندك فايده السلاك في الوقت ده ان السلاك بيكون هنا لاير prevent oxygen from passing to الايرون، ما يحصلش اوكسيديشن للايرون. يبقى فايده السلاك في الوقت ده انه بيكون layer as a surface of iron to prevent it from oxidation. فمش هيحصل له اوكسيديشن. بعد كده قلنا الستيل بقى هنتكلم على انواعه، مايلد ستيل وهاي ستيل وستال ستيل، دول هنتكلم عنهم ان ديتيلز دلوقتي ان شاء الله.